إن الشهور الثلاثة الأخيرة من الحمل يحدث فيها عدة مشاكل. سوف نقدم لحضراتكم هذه المشاكل وبعض النصائح من الممكن اتباعها للتغلب على هذه المشاكل ومعالجتها في أسرع وقت. لذلك لابد من التعامل بحذر مع شهور الحمل الأخيرة، واحرصي في هذه الشهور على الاهتمام بصحتك ومتابعة الطبيب وتناول جميع الأدوية والمكملات الغذائية الخاصة بك، فهذا سوف يحميك من كثير من الأعراض الخطيرة والآلام التي لا تحتمل. ويحدث في هذه الشهور بعض المشاكل: آلام الظهر، وهي تحصل بسبب زيادة حجم الجنين وخصوصا في الشهور الأخيرة، ويكون الضغط على عمودك الفقري أكبر، وضغط الوزن يسبب آلام شديدة خصوصا في الفقرات الموجودة في أسفل الظهر والحوض، ويشتد الألم بمرور الوقت، وهذا من الأعراض الطبيعية. وللتعامل مع هذه المشكلة ننصحك بتخفيف آلام الظهر عن طريق الجلوس في أوضاع مريحة ومستقيمة على مقاعد مريحة للظهر مع عدم ارتداء الأحذية ذات الكعب العالي، ووضع وسادة بين فخذيك وقت النوم، وهذا للتخفيف من الحمل على ظهرك. المشكلة الثانية هي تغير حجم الثدي، فسوف يزداد حجم الثديين في الحمل عموما عند جميع النساء، هذا استعدادا لمرحلة الرضاعة. وفي الشهور الأخيرة سوف تلاحظين ازديادا كبيرا في حجم الثديين، كما يبدأ نزول سائل أصفر من الثدي يسمى باللبأ، وهو غذاء الطفل في الأيام الأولى والذي يحميه من الأمراض ويمنحه المناعة التي يحتاجها. وننصحك للتعامل مع هذه المشكلة حتى لا تشعري بالإحراج ارتداء وسادات قطنية داخل حمالة الصدر حتى لا يتسرب السائل على ملابسك وأنت في خارج المنزل. ومن المهم تغيير حمالات الصدر وارتداء حمالات جديدة مناسبة لحجم ثدييك الجديد. المشكلة الثالثة هي الإفرازات المهبلية، فسوف تزداد هذه الإفرازات مع بداية الحمل، وكذلك كثافتها أيضا وملمسها. في الثلث الأخير من الحمل يزداد معدل هذه الإفرازات عن الطبيعي. وللتعامل مع هذه المشكلة وزيادة الإفرازات وعدم قدرتك على التحكم في كثرتها، يجب هنا في هذه المرحلة التواصل مع الطبيب، فربما تكون إشارة إلى حدوث ولادة مبكرة. المشكلة التالية هي آلام الفخذ، فارتخاء العضلات والمفاصل هذا يحصل استعدادا لمرحلة الولادة في الشهور الأخيرة، ويؤثر بشكل كبير على قدرة جسمك على تحمل الوزن الزائد، فيبدأ الألم في مفاصل الحوض والفخذين تحديدا، ويصبح النوم والوقوف من الأنشطة التي تتطلب منك مجهودا كبيرا وقدرة على تحمل الألم. وننصحك في هذه الحالة بتغيير وضعك باستمرار وعدم الوقوف لفترات طويلة، ومع وضع وسادة بين فخذيك عند النوم. المشكلة التالية هي تورم القدمين، إن الضغط على الجزء السفلي من جسمك يسبب تورم وانتفاخ في القدمين، وقد يكون سبب التورم هو حبس السوائل في الجسم في فترة الحمل أو عدم نشاط الدورة الدموية في هذه المنطقة، فحاولي دائما رفع قدميك وقت الجلوس وعدم الجلوس لفترات طويلة تتجاوز النصف ساعة دون حركة. وإذا لاحظت أي تورم شديد هنا على الفور يجب استشارة الطبيب، فقد تكون هذه علامة على تسمم الحمل. المشكلة التالية هي حرقة المعدة، فإذا كان الغثيان والقيء من أهم أعراض الثلث الأول، فحرقة المعدة من أكثر وأصعب أعراض الثلث الأخير من الحمل، وذلك يحدث بسبب عدم توازن الأحماض في المعدة، كما أن ضغط الجنين على أجزاء الجسم المختلفة ومنها المعدة بعد زيادة حجمه في الشهور الأخيرة يزداد، وهذا يسبب حرقة المعدة وعدم راحة عند تناول أي طعام. وننصحك في هذه الحالة بالتركيز على طعامك وعلى نوعياته، حاولي تناول الفواكه والخضروات والزبادي، وتجنبي تماما الأطعمة الغنية بالدهون والمقليات والتوابل والحمضيات. المشكلة التالية هي كثرة التبول أثناء الحمل، الوزن الزائد على المثانة والقلق والتوتر كلها أسباب تؤدي لزيادة دخول الحمام في الشهور الأخيرة من الحمل. وعلى الرغم من ذلك يجب هنا الحفاظ على تناول مشروبات كافية خلال اليوم وخصوصا المياه، وهذا للحفاظ على نسبة السوائل في الجسم. سكر الحمل، تنتشر الإصابة بسكر الحمل بين النساء وخصوصا في الشهور الأخيرة، إذ تؤثر التغيرات الهرمونية الحديثة على توازن مستوى السكر في الدم، وقد يؤدي الأمر إلى ارتفاعه فجأة طيلة شهور الحمل، لكنه يعود لاتزانه بعد الولادة. سكر الحمل ليس له أعراض واضحة، لذلك ينصح الأطباء بضرورة قياس السكر بانتظام بداية من الشهر السابع، وعدم اكتشافه والتحكم فيه خلال الحمل قد يؤدي إلى مشكلات في الولادة ويزيد من احتمالية الولادة القيصرية، كما يؤثر على صحة ووزن الجنين. المشكلة التالية هي النزيف خلال الحمل، أحيانا تلاحظ بعض النساء نزول قطرات دم مع بداية الشهور الأخيرة من الحمل، وقد يكون الأمر طبيعي وقد يكون غير طبيعي، لذلك عند نزول أي دم يجب عليك فورا الذهاب إلى الطبيب وإجراء كشف كامل بالموجات فوق السطحية، هذا للتأكد من عدم وجود مشكلة في المشيمة والرحم، وأيضا للاطمئنان على صحة الجنين. المشكلة التالية هي تسمم الحمل،
فهو يعد من أكثر المشكلات الشائعة خصوصا في الشهور الأخيرة من الحمل. ومن أعراضه ارتفاع ضغط الدم وانتفاخ مبالغ فيه في الوجه واليدين والقدمين، صداع مستمر، عدم وضوح للرؤية، ضيق في التنفس، وآلام في البطن. إن الاكتشاف المبكر لتسمم الحمل يحميك ويحمي الجنين من المضاعفات التي تصل إلى الولادة المبكرة. المشكلة التالية هي انقباضات الرحم، فعند الاقتراب من موعد الولادة يمكنك الشعور بانقباضات كثيرة في الرحم. هذه الانقباضات هي أمر طبيعي في الثلث الأخير من الحمل، وتسمى انقباضات بريكستون هيكس. فإن انقباضات الولادة تكون سريعة ومتتالية ويصاحبها أعراض أخرى مثل صعوبة التنفس. المشكلة التالية هي التعب والإرهاق خلال الحمل، فالشهور الأخيرة هي شهور التعب والإرهاق وعدم القدرة على القيام بنشاطك اليومي كما يحدث في السابق. لذلك لا تحملي نفسك فوق استطاعتها، وحاولي الاسترخاء في فترات اليوم المختلفة، واحصلي دائما على قدر كاف من النوم، واهتمي كثيرا بتناول الأطعمة والمشروبات الصحية والأدوية في مواعيدها.